ابو باولو، ازيك يا حاج؟ عامل ايه؟ تمام؟ بيسمع يا شيكو، بيسمع. نزلي التورته هنا واطلعي استنينا بره في البرد. هات الغيارات دي. استناني في العربيه يا حيوان بره. انت هتقف معانا؟ ازاي صحتك؟ ازيك؟ احنا قلنا مات والله، لسه عايش. احنا جايبين لك شويه غيارات كده وحاجات بمناسبه عيد ميلادك. كل سنه وانت طيب. دي علبة سجاير، انا عارف ان هم قافلين عليك هنا جامد. تعفر خلاص. يا عم اشرب يا عم، انت هتموت السنه دي اخر سنه. اشرب يا عم اتبسط. بص يا معلم، وبراحتك. جبنا لك تورته. ها؟ هتلاقيك كتير بقالك كتير ما دقتهاش. اكيد عنده السكر مش هياكلها. شيكو تعالى نتصور بقى سيلفي ونبعتها لباولو علشان نثبت ان احنا جينا ونخلع على طول. بس بكلم باولو برضو ايه يحاسبنا في مصر عشان احنا محرجين نكلمه، يعني هتيجي منك انت احسن. يلا صور سيلفي بقى كده. معلش بص هنا، عارفك مش هتعرف تلف عشان اكيد رقبته برضه. من عندي؟ تعالى يا فاهم. لا هي كده عشان بس. تعالى يا فاهم يخش كده. طب هات بين التورته. مش مهم يا عم. طيب. طيب يلا بينا. طيب يلا. بس انا يلا يا حاج. يلا ترتاح السلام انت؟ عليكم. احنا هنتكل احنا. يلا. سامعني يا حاج؟ هنتكل احنا. يلا لو ربنا كتب لك عمر تاني هنيجي ان شاء الله السنه ماشي. الجايه. يلا طبعا انت قول لباولو ان احنا جينا وقعدنا بقى وكده، ماشي؟ يلا. يلا السلام عليكم. Stanite. What happened? Gde ste krenuli? Kako tako razgovarate? Kako ga ostavljate tako? يا ستي ما الراجل مبسوط اهو، ما قالش حاجه، ما اعترضش. انت في ايه؟ Ne, pa njegov je rođendan, vi ste došli ovde da popričate. وانت مال اهلك؟ Ne, to mora da bude sasvim drugačije. Vi morate... لازم نطفي التورته يعني مع الراجل، مش اوفر قوي يعني خلاص. Ne, vi morate da nađete vreme za njega. Vi ne možete tek tako da odete. خدها هنا. خدها. ماشي، خدها. ماشي. تعالي بس، تعالي اقول لك حاجه.